السلام عليكم، مساء الخير، رامي électroménager معكم. نعطيكم السلعة اللي دخلت اليوم جديده. نبداو بال climatiseur 24 ténor inverter tropical، électricité تاعك ناقص، يمشي سخانه فوق 50 درجه، رادياتور يريزيستي عادي parce que double radiateur. ال prix تاعو 14 مليون. في ال 18 نفس les caractéristiques، ال prix تاعو 9 ملايين و900. نروحو لل super tropical في ال 12 لي ريزيستي فوق 60 degrés، فوق 60 درجه، ال prix تاعو راهو 7 ملايين و200 الف، 7 ملايين و200 الف. هذا بالنسبة لل climatiseur. تلفزيون 75 pouces ال Hisense، la toute option ultra HD، la toute option. جماعه، كي نقولوا la toute option، الحاجة اللي تجي في راسك فيه: smart، la VIDAA، 4K، Bluetooth، Netflix، YouTube، qualité d'image 10 على 10. ال prix تاعو 21 مليون و500، 21 و500. 65 pouces multi smart راهو disponible، ال prix تاعو 8 ملايين و400. ال multi smart 43 pouces simple راهو disponible، 2 ملايين و900، 2 ملايين و900. عندنا ال Iris 40 pouces smart، متوفر smart ومتوفر ال Google TV، ومتوفر 50 ال Google TV و 58 ال Google TV و Stream ال webOS في ال 43 وال 4K. من بعد نعطيكم ال prix تاعو. الجانكار 5 لتر ب2 و500 و11 لتر ب2 و970. TCL راهو بقوه، كاين offre spéciale ال TCL. TCL راهو فيه offre spéciale اللي هو 4,450,000، معاه démo RS 8 Evo اللي فيه 5 سنين IPTV gratuitement. يعني تقريبا تلفزيون سقام لكم 3,990,000 وال démo تقريبا 300 وحاجة. المهم في زوج 4,450,000، معاه démo RS 8 gratuitement فيه 50 IPTV. RS 8 Evo ماشي simple، ال Evo هاوليكم. هذا بالنسبة للتلفزيون. الميديا 14 couverts راهي promotion 7,500,000، huit programmes. 13 couverts 5,990,000. رايلون 8,900. وفي ال noir بال inox 9,800,000. بالنسبة les lave-vaisselle كلش راه متوفر: Condor، Beko، Brandt، ال Beko، LG، ال Ariston، ال Hoover والميديا، ال Beko، ال Manhattan، ال Hisense وال semi-encastrable. هذم بالنسبة les lave-vaisselle. نروحو ثاني وجبنا حاجة جديدة، 32 pouces ال Google TV راهو ب3 ملايين، اخر ما صدر في التلفزيون Google TV. نروحو نشوفو la plaque اللي فيها la promotion. دخلت الموديل هذا، استناونا غدوه نعطيكم prix خرافي. والموديل القديم اللي كان 2900 راهي 18 و90، قريب تخلص. ما بقاش بزاف وتخلص. عندنا ال Beko style plaque chauffante وال four totalement électrique راهي disponible. ال Rosière اللي كان 3,300 راهي 2,900,000. ال Arthur Martin بقوة في المحلات تاعنا كما راكم تشوفوا جماعة. هذا هو live يعني شامل من كل شيء، مانيش راح نبريسيزي في les produits. هاي ليكم كل ما هو électroménager راهو متوفر. les réfrigérateurs هاي ليكم. ماكسويل، جماعة، ماكسويل بقوة في المحلات تاعنا. البيك البراند او في البيرو الاخر اللي لهيه، اللي en face، ايه، اللي قدامه ها او من هي في البيرو في ثلاثة. LG غدوة ان شاء الله promotion في ال réfrigérateur. voilà جماعة، مرحبا بكم في محلاتنا. لاستفسار اتصلوا بنا على الرقم 0783 81 81 25.